يا بعد قلبي، نجيكم بفضيحة اخو القحبة ازعر السوري حكام المخاوزين. وين وين؟ بس دقيقة، هنا وقت قال نسب اللي خاوز بخته. وين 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 يا بعد قلبي؟ دقيقة بس، بيشو حكم يخلي سكران يحاكم لك، لانه ما بي واحد مخاوز اكثر من بيش ولا سكران. كسروا مشاعري. كول هنا، تأكد يا روحي لا تحس، هاد ابن الحرام مشان ما يسمع ماكيتو بشرفه. دقيقة، هنا انا كتب لي انا حكمك حبي غير ب39، قلت له ما اقبل. شوف، لا تدور شرد، عيب قدام العالم، قوي قلبك. لك اخو القحوة، انت شنو ازعار طيب الحدث؟ صعوفنا من هنا كله. ايواش يا بعد قلبي، وين هنا اكو استمر بيناتنا الشيت. وين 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 الهو؟ انا هنا يا بعد قلبي، مايك واللازم المايك ما غيره. اي بالله ابن دير الزور، تعالوا لك انت ابن القحبة زعر السوري. تعال ابن بلعت العير، اني شمك واليوم اطب على اهلك وانا عن ابوك لا ابو حتى الاجرام، وهذا المايك يروح لعيون الحكام. اجرام وحكام يا بعد قلبي، وراح نكتبهن اجرام اجرام ام. اضرب امك بنعالي ونعال صدام. ابن بلعت العير، اختص بختك بنص الحمام. ابن بلعت العير، انا ابوك لا ابو حتى ريهام. اضرب امك بعيري وتروح 7 فدوات للنظام. ابن بلعت العير، انا ابوك لا ابو حتى دمام. ابن بلعت العير، اضرب امك بعيري وانا ابوك احط بكس امك الاقلام. ابن بلعت العير، اهبش بكس امك الارقام. اصعدوا لك ابن القحبة. هذا المفردات يا بعد قلبي. نجيكم بخرطة الولد. وين وين وين؟ هنا عارب كسكوس اخته. انا بزاز اختك بالي 61 كابتن دنيك اخت المايك سدوا لك انزل. بس دقيقة، يقول لك شادودك علي، يعني يقول لك يبلش يشد بعد 15 ثانية. ده تراقبوني ولكم مخاوزين مخاوزين طيازة. شادودة لك 17 ثانية على مود يستمر يكمل بالشد، يظل يسولف يفتح قصة حياة وياه مخ القحبة. سوري، ايش بيه الشد لك؟ والله ما ايش بيه الشد، اعطيني سبب اني ما عملت تنزل بالشات. المهم تعال انزل قبالي واقطع الكلام، تراني انا معروف بشهامة هذاك النشم العراقي صدام، ترى راح صدام عرب كس اختك هاي والخرطة خل قحبة. ظلم والايران ما اخذوا غير بالاعدام، تراني معروف انا زاد ملك الظلام، ارسم على بزاز اختك بالاقلام. وعرب كس امك هيك زاد هاي ثاني خرطة خل قحبة. اخلي اختك تشوفني حتى بالاحلام، ترى اسمع ان شلت خضوعي بربي انت انجزت احد من المهام، ادفع العيار بكسهلك حتى بالحمام. هاي 3 تكرار ورا يا اخو القحبة. اخبط قارب امك ابتسام، دي قولك ابن القحبة ولاك بسام. انا خل نجيكم هنا بكمالة خرطته. قاعد كرر وراي صدام وحمام ونظام. لا يا بعد قلبي مو نظام، اقلام. دي اهم ترى قلت لك من شوي بهذاك الاسم، بس ارحز اقول لك زاد انت اخوك اسمه حسام. لا تخاف، تراني انا بنيك اختك، ما معطيك اوهام. ابن القحبة، اخلي اختك تتمحلي على التليجرام. نسيت ايام عزي على الانستغرام؟ اخبط اعرف كس اختك القحبة غرام. لا تخاف، انا ما عندي بهنيك لا حلال ولا حرام. تعال خلني اعمل باختك اهتمام واعمل معها الافلام. انا عن اختك يا ابن القحبة، طبعا اختك ريهام. هاي أربعة تكرار يم أخو القحبة. خواتك جحاش ويشبههم الاغنام، ليش ولد القحبة؟ عم تسمعوا اللحن؟ اكبس لقارب كس اختك الانسة والمدام. يا اخو القحبة، روح عدلي كس مرتك سهام. اخبط قارب الاخوال والاعمام، ولد النيتشا. هاي هيك عنده أربعة تكرار، هاي هو خلق. تعال تعال رحم ابن القحبة، ادفع بطيز اختك زبي والاقدام يا ابن دقيقة بس حبي، ما كنت. تعال تعال رحم ابن القحبة، ادفع بطيز اختك زبي والاقدام يا ابن النيتشا. انا على كس اختك اعمل افتراس والتهام يا ابن القحبة، اللي اقلب كس اختك اليوم من ايري ركام. لك انا الازعر السوري يا اخو القحبة، بطل وما انلام ابن القحبة. بطل شنو اخو القحبة؟ جايب حكام مخاوزين، اعرب كس اختك. اخبط عارب كس اختك بزب هذاك الحسكاوي صاحبي زولام. اكو بالحسكة زولام؟ من عيرب كسكوس اختك. ده ابن القحبة، حمسني، لا تخليني ادفع بطيز اختك العلام. شنو عليش عصلجت بحلقك يا رب كس امك؟ يا ابن القحبة، حمسني، لا تخليني ادفع بطيز اختك العلام. العلام. يا ابن القحبة، العن ابوك لابو هذاك بشار الاسد النظام. النظام، يا رب كس اختك. هاي خمسة يما تكرار اخو القحبة. معروف هو بتحكيمه جدا، بي عنده اجرام. تعال اوقف قبالي. هاي ستة اجرام اخو القحبة. اللي بشدك في التزام، اصقع اختك بسبه وبالحزام. هيك يا بعد قلبي، الولد خرط قبالي عارب كسكوس امه، بس يما حكام اثنيناتهم من يمه واصحابه. يعني شنو تتوقع من هيك شادود؟ عارب كس امه، مكرر وياي وراي ست مفردات. ونستمر وياكم يا بعد قلبي بفضيحة ازعر السوري. وين هنا اخو القحبة؟ يما تكرار، بس قلت لكم الحكم مخاوز. وين؟ عزة. مو هنا حبي، ايه هنا. يلا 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 يلا، لا تنسون التحقيرات ولهدول، okay؟ يا ابن القحبة، اكسر عطيز اختك القزاز. ابن القحبة، انيك اختك بحلبة بنص ابن القحبة، انيك اختك بحلبة بنص عزاز. ابن العبلات الغار، اشرب اختك الغاز. هنا قال قاص، تمام يا بعد قلبي. منك اهلك يا ابن القحبة، زبي بالمنيا فاز. حكيت على شعرة كس اختك شوية زيت كاز. زيت كاز نفسه قاز وكاز نفسه الشيء، عرب كتسمى. بس حكام قلت لكم مخاوزين. ابن القحبة، ادق لاختك على الجهاز، اعرب اهلك شو انك ابن قحبة وخباز. دي ناقص ايري انا شوية عجيان وطياز. دي ابن القحبة، لا لانيك اختك يا ابن القحبة وانيك اخوك فواز. دي ابن القحبة، اعمل لاختك الابراز. ابن القحبة، اعمل بكس اختك الانجاز. شد. شايفين يا بعد قلبي؟ بس قلت لكم حكام مخاوزين، من عارب الحكام وعارب الشادود مالتهم. يلا سير تشاو، عارب كس امك يا زعر السوري. هاي فضيحتك اخو القحبة. ليلي.